I give up, no, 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 I give up, no, no, can't deny it, no, no, السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد من التوفيق والنجاح. دونك وصلنا la dernière partie concernant le deuxième chapitre ديال énergie, masse et noyau. Bien sûr, on a plusieurs trucs concernant le calcul des différentes énergies. On a aussi comment on peut exploiter ou bien calculer le rendement dans le process nucléaire, surtout lorsqu'on passe de l'énergie nucléaire vers bien sûr l'énergie électrique. Au cours de cette transformation, il y a une perte d'énergie ou bien sûr normalement le rendement باش نعرفوا شحال مشى ليا من l'énergie nucléaire. Donc قبل ما ندوز الدياغرام d'énergie غير واحد deux remarques concernant آخر équation وقفنا عندها. Bien sûr وقفنا عند la puissance électrique fois delta T égale le rendement fois N fois bien sûr l'énergie libérée. Le remarque numéro 1 هو أن هاد l'énergie libérée كتكون bien sûr كنكونوا حنا حسبناها à travers delta E. On a l'énergie libérée E libre. Bien sûr il y a la valeur absolue de delta E ou delta E il y a l'énergie de désintégration d'un seul noyau. Bien sûr كنكونوا في الغالب حسبنا دلتا او حنا اوميف. هذاك الشيء علاش لينيرجي ليبيغي غنلقاوها اوميف، ولكن ملي تكون خدام بهاد ليكواسيون هادي خصك تحولها للجول، لانك لا بويسونس بالوات دلتا تي بالسكوند ار سون بيان سور لو روندمون سون يونيتي، لانه انرجي الكتريك على انرجي نوكليير يعني انرجي على انرجي ان نومبر دي نويو. بيان سور باش نكون هادشي هوموجين خاصني حتى هنا نخدم في لو سيستيم انترناسيونال، لان لا بويسونس في لو سيستيم انترناسيونال بالوات لا ديوغي دلتا تي اون سكوند. هذاك الشيء علاش خاصني نحول لينيرجي ليبيغي الا كنت حسبتها ديجا بالماف خاصني نحولها للجول اللي نبدا خدام بها في هذه الغولاسيون هذه رومارك نيميرو 1. رومارك نيميرو 2 هو اننا شفنا ان الان لو نومبر دي نويو سواء نقدروا نحسبوه قلنا ان سور ان ا ايغال ام سور ام، ou bien اننا نقدروا نحسبوها مثلا كيقول لي calculer l'énergie de désintégration par une masse. هذيك لا ماس هي لا ماس d'échantillon، لا ماس اللي كيعطيني هي لا ماس ديال l'échantillon. دونك كندير لا ماس ديال l'échantillon فوالا sur la masse d'un seul noyau. par exemple ناخذوا l'uranium. مي هاد دوزيام رومارك اللي بغيت نركز فيها هي على ان هاد لا ماس اللي كيعطيك هو هاد لا ماس الا عطاك بان لا ماس كامله فيها اليورانيوم، لا ماس كامله فيها واحد اليورانيوم اللي هو فيسيل، لانه كاين بارفوا دي زيكزارسيس اش كيديروا فيهم؟ كيديروا فيهم دو تيب اليورانيوم، يورانيوم فيسيل و يورانيوم نون فيسيل بيان سور، ولا اونريشي و بيان سور نون اونريشي. اما كيقول لك فيسيل اي نون فيسيل او بيان اونريشي اي نون اونريشي. بيان في هذه الحاله هذه رد معايا البال ان غنحسبها واحد لا ميثود. الا كان عندي مثلا واحد ليشونتيون فيه مثلا واحد ليليمون اليمون نيميرو 1 اي اليمون نيميرو 2. هاد لا ماس اللي كيعطيني هو فيها دو زونتيتي ديفيرون. دافخين مثلا هنا هذا l'uranium، هذا l'uranium 92 235. هذا باغ اكزومبل l'uranium فوالا 92 238. l'uranium اللي كيعطيني انرجي نوكليير هو هذا اليورانيوم هذا. انا شنو باش نخدم دابا؟ عقل معايا لانه في هذه الحاله هذه ملي كندير لا ماس ديال ليشونتيون على لا ماس ديال النويو وحده، الا كان عندي لا ماس ديال ليشونتيون كامله فيها النويو اللي انا خدام بها، يعني مثلا ناخذ هذا الكاياتي بغيت انا عطاني واحد لا ماس قال لي ان هذه لا ماس هذه لا ماس كامله نسميها ام، ها هي ام ايكال 1 غرام. الا كانت هاد لا ماس كامله من هاد اليورانيوم ياك وهو اللي خدامين به هنا، الا كانت هاد لا ماس كامله هاد 1 غرام كامله من هاد اليورانيوم اللي انا باغيه، اش كندير؟ ان هي لا ماس ديال ليشونتيون كامل على لا ماس ديال ان سول نويو ديورانيوم 235. مي الا كان عندي هاد لا ماس اللي كيعطيني هو فيها ميلونج واحد غنخدم به،
يعني واحد غنجبد منه لا بويسونس مثلا ولا لينيرجي ليبيري، وواحد نو ما عندي ما ندير به. ما كنديرش لا ماس ديال ليشونتيون كامل على لا ماس دورانيوم، وهادشي بيان سور سي لوجيك، وبيان سور هادشي الي لوجيك. علاش؟ لانك انت هاد لينيرجي ولا هاد البويسونس مناش كتجيبها؟ كتجيبها من نويو وحده اللي هي اليورانيوم 235، ولا ماس ديال ليشونتيون اللي عطاك هنا ما فيهاش غير اليمون هذا، لا فيها دوز اليمون. اذا الا كان هاد الاليمون بوحدو كيكون لي هاد لا ماس، هذيك الساعه غندير ان هي لا ماس ديال ليشونتيون كامل على لا ماس دان سول نويو. مي الا كانت هاد لا ماس فيها اليمون اللي غيدخل في لوبيراسيون ديال ترانسفورماسيون دو لينيرجي نوكليير لينيرجي الكتريك و اوتر ما غيدخلش في الترانسفورماسيون، يعني ما غنستافدش منه، هذيك الساعه ما كناخذش لو نومبر كامل. لان كان قلت لي انت ان كتساوي لا ماس ديال ليشونتيون على لا ماس ديال ان سون اونتي، شنو دخلتي دابا انت؟ خديتي كاع لو نومبر ديال نويو ديال اليورانيوم، سوا 235 سوا 238، وحنا شكون اللي كيدخل عندنا في لوبيراسيون؟ اللي كيدخل في هذه لوبيراسيون هو هذا ما عندنا بين نديرو به. اذا لا درتي انت لا ماس ديال هادشي كامل على لا ماس ديال يورانيوم وحده، ما غتعطيني لو نومبر ديال توتاليتي، وانا ما بغيتش النومبر كامل، بغيت غير لو نومبر اللي غيدخل لي في هذه لوبيراسيون هذه باش نجبد مثلا لينيرجي ليبيري ولا لا بويسونس ولا مثلا لا دور. مثلا سونترال نوكليير كيخدم واحد المده مثلا 4 سوايع 5 سوايع ولا 6 سوايع ولا عامين و3 سنين، المهم مده معينه، بغينا حنا نعرفوا في هذيك المده مثلا يعطيك هو لينيرجي، مثلا يعطيك لينيرجي ويعطيك لو روندمون، ونعرف هذاك لينيرجي باش نديروا لها برودكسيون ياك، مثلا يعطيك مثلا 500 جول، مثلا بغينا نديروا لا برودكسيون دو 500 جول ديليكتريسيتي ياك، دو لينيرجي الكتريك. شحال المده؟ كنحسبوا دلتا تي، متفقين؟ دونك حنا دابا شكون اللي دخل في هذه لوبيراسيون؟ غيدخل فيها غير واحد من الميلونج ماشي لي دو. اذا ما تحسبش لي انت درتي هذه العمليه هذه، راه غتلقى لو نومبر ديال هاد لي زونتيتي كاملين، بيان سور هادشي دوينا عليه في لا سيونس بريسيدونت. اذا شنو كدير انت هنا؟ رد معايا البال. كيقول حنا غناخذوا ان هاد اليورانيوم هذا مثلا لا ماس ديالو ام 1، لا كونتيتي دو ماتيير ديالو ان 1، متفقين؟ لو بورسونتاج ديالو بي 1 ولا بي ياك، بيان. دونك بورسونتاج ديالو بي 1 هذا، لا ماس ديالو ام 2، كونتيتي دو ماتيير ديالو ان 2، اي لو بورسونتاج ديالو هو بي 2. كيعطيك لي بورسونتاج، هذا شحال كيمثل ليا وهذا شحال كيمثل ليا الى اخره، متفقين ياك؟ بيان سور شفنا في الغابيل ديال الشيمي شنو هو لو بورسونتاج ماسيك. بيان سور قلنا لو بورسونتاج ديال واحد ليليمون اللي هو بي 1 في هذه الحاله اش غيساوي؟ بيان سور سي لا ماس ديالو سور لا ماس توتال، لا ماس ديالو هو ام 1 سور لا ماس توتال اللي هي ام، او بيان نقدر نقول هي بيان سور ان ديالو ياك على غران ان. بيان سور ان هو لو نومبر ديال نوايو كاملين. انا شنو بغيت غير ان 1، بغيت غير هاد لو نومبر ديال نوايو اللي غيدخلوا لي في هاد لوبيراسيون. بيان سور بي 2 اللي ما كتهمنيش غتساوي بي 2 بيان سور هي لا ماس ديال اليورانيوم 238 سور لا ماس توتال، او بيان هي لو نومبر ان 2 سور لو نومبر توتال ديال اليورانيوم كامل. دونك شكون اللي كيهمني انا اللي كيدخل في لوبيراسيون؟ هو هذا. دونك اش غتساوي ليا ان 1 لو نومبر دي نوايو دورانيوم اللي غيدخل في لوبيراسيون. هاد ان 1 هادي هي اللي نحط انا دابا هنا، ما غنحطش ان كامل، لا غنحط اللي غيعطيني لينيرجي. شكون اللي غيعطيني هاد لينيرجي ليبيري في هاد الحاله؟ بيان سور هو اليورانيوم 235. دونك اش كتساوي ان 1؟ تو سامبلومون ان 1 ايغال ا بيان سور بي 1 فوا ان، وبيان سور حنا اون سي كو هاد ان اكور ايت ايغال، دونك بي 1 كيعطيها ليا لو بورسونتاج ديال هذا كيعطيه ليا. دونك في الغالب كيكون في لي زونفيرون ديال 3%، كيكون النسبه ديالو قليله بزاف، لانه اللي كيشكل ليا بيان سور البورسونتاج كبير هو هذا اليورانيوم هذا، متفقين؟ هو هذا اللي كيشكل ليا بورسونتاج كبير، تقريبا كيوصل حتى ل 97%. دونك هذا شحال كياخذ تقريبا واحد 3%، ومالغري سا مالغري ان الكونتيتي ديالو قليله الا انه كيعطيني انرجي اللي هي تري امبورطونت. دونك كنعرفوا ان ان بيان سور هي لا ماس فوا ان ا سور لا ماس مولير. دونك هاد لا ماس شنو هي؟
بما انني جبتها من ان، شنو هو ان؟ هذا لاشونتيون كامل عنده ام يعني لا ماس توتال، وعنده ان يعني النومبر دي نوايو كاملين، ولكن انا ملي نكون خدام هنا غنخدم غير بان ا. متفقين؟ بيان. دونك شنو هي العلاقه بين ان ا و ان؟ هي هذه بيان سور بي. شنو هي البورسونتاج ديالو؟ هو واحد لو نومبر ديال واحد لونتيتي على لو نومبر توتال. بيان. دونك انا عندي ان ا هي لو بورسونتاج ديالو في لا ماس ديال ليشونتيون، لا ماس توتال في ان ا على لا ماس مولير. في كاين لو بروبليم هنا في هاد لا ماس مولير. شنو هي لا ماس مولير؟ هنا عندك لا ماس مولير ديال الميلونج، عندك لا ماس مولير ديال اش؟ ديال الميلونج. علاش؟ لان ان ديال من؟ ان ديال هادشي كامل. اذا بما اننا عوضنا ان، شنو هي ان؟ توجور هي ام في ان ا على ماس مولير. بيان سور هادشي شفناه في دير ديبار. دونك هنا بقى لي البروبليم، هنا كيعطيني لا ماس ديال ليشونتيون كامل ياك، بقى لي البروبليم هنايا في هاد لا ماس مولير. اشنو كندير؟ رد معايا البال. تو سامبلومون عندي لا ماس اش كتساوي؟ هي ام ا بلس ام 2. هاد لا ماس هادي اللي هي لا ماس توتال اش كتساوي؟ هي لا ماس ديال هاد لونتيتي هادي اللي هي بيان سور ديال l'uranium 235 بلس هاد لا ماس ام 2. بيان. اون سي كو اش كنعرفوا؟ كنعرفوا ان بيان سور ان كتساوي ام على غران ام. دونك بوتي ام اش غتساوي؟ هي ان فوا ام. دونك concernant la masse ديال الميلونج، la masse ديال الميلونج bien sûr c'est la quantité de matière ديال الميلونج fois la masse molaire ديالو. La masse M1 bien sûr c'est la quantité de matière ديال l'uranium 235 fois la masse molaire ديالو اللي هي 235. bien sûr كشفنا في لو كور ان ا هاد ا راه هي لا ماس مولير غادي دوينا عليه من ديال لو ديبار. بيان. بلس M2 c'est la quantité de matière ديال l'uranium 238 fois la masse molaire ديالو. وبيان سور نفس الديمارش هنايا. بيان سور دابا نديرو الريزونمون بلا كونتيتي دو ماتيير. شنو هي لا كونتيتي دو ماتيير؟ بي ديال 1 هي ان 1 سور ان. اذا شنو هي ان 1؟ ان 1 بيان سور سي بي 1 فوا ان. اي غروندور سوا كونتيتي دو ماتيير سوا نومبر دو مول سوا لا ماس سوا نومبر دي زونتيتي. باش ناخذ بيان سور واحد الريغل جينيرال فيما غنبغي انا البورسونتاج. شنو البورسونتاج؟ سوا ناخذ لا ماس ديال هاد لونتيتي اللي هو 1 سور لا ماس توتال، ولا لو نومبر دي نوايو على لو نومبر توتال دي نوايو، ولا كونتيتي دو ماتيير ديالو على كونتيتي دو ماتيير توتال. باسكو هنا عندي لا ماس هادي لا ماس توتال، هادي ان لو نومبر دي نوايو توتال، وبيان سور بوتي ان هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال الميلونج كامل ديال التوتال. دونك اش كتساوي ان 1؟ اش غتساوي لي ان 1؟ هي بي 1 فوا ان. دونك غادي نجي هنا ونعوضها، غتولي عندنا نورمالمون ان 1 هادي ان نخليها فوا لا ماس مولير ديال الميلونج، و ان 1 هي بي 1 فوا ان. هادشي كامل بيان سور في لا ماس مولير ديال لونتيتي نيميرو 1. اذا عوضنا غير اش؟ عوضنا ان 1 بيان سور ب بي 1 فوا ان. ان 2 شنو هي ان 2؟ هي بي 2 فوا ان نفسي فوا لا ماس مولير ديالو. غتمشي ليا ان مع ان مع ان نقسم كلشي على ان، تبقى ليا غتبقى ليا لا ماس مولير ديال الميلونج هي بي 1 فوا لا ماس مولير ديالو بلس بي 2 فوا لا ماس مولير ديالو. Donc de cette manière, j'ai calculé la masse molaire ديال الميلونج، la masse molaire ديال الميلونج. دونك نقدر نعوضها هنايا، تولي عندي ان1 اش كتساوي؟ هي بي 1 فوا لا ماس فوا ان ا سور لا ماس مولير ديال الميلونج هي بي 1 فوا ام 1 بلس بي 2 فوا ام 2. دونك de cette manière شنو غادي نقول هنا؟ غنقول لا بويسونس فوا دلتا تي اش كتساوي؟ كتساوي نورمالمون ار فوا ان 1 فوا ان 1 فوا او ليبيري. وغنعوض ان 1 بهذا الشيء كامل، ولقيت بيان سور البويسونس ولا دلتا تي ولا او ليبيري ولا لو رون ولا لو روندمون. دونك دو سيت مانيير شنو حسبنا؟ اللي اسونسيال هنا هو انك كومون تي بو كالكولي لا ماس مولير ديال واحد الميلونج عندك. هادشي كامل درنا على قبل هاد الغوراسيون هادي. اما بيان سور هادشي راه كتعرفوه نتومايا. دونك نورمالمون بي لو بورسونتاج ديما كنعطوه بيان سور هادشي اللي بغيت نحولو بورسونتاج
خصني نضربه في 100. دونك انا نخلي غير P1 مثلا كيعطيك مثلا هنا غيعطيك مثلا 0,03. هنا غيعطيك مثلا P2 0,97. بيان سور ما نخدموش هنا بالبورسونتاج، ما نضربش في 100. دونك الا بغيت نضرب في 100 خصني نزيد هنا في 100 هنا في 100. دونك عقل معايا على ان لو بورسونتاج دو مانيير جينيرال خديتي واحد الغروندور، اي غروندور في اي ميلونج في A et B، ياك ميلونج ديال دو زونتيتي A et B، خديتي لا ماس ديال A وقسمتي على لا ماس توتال اللي هي لا ماس ديال A بلس لا ماس ديال B، ولا خديتي كونتيتي دو ماتيير دو A وقسمتيها على كونتيتي دو ماتيير ديال A بلس B، متفقين؟ ولا خديتي نومبر دي زونتيتي غران ان ديال A وقسمتيها على غران ان ديال A بلس غران ان ديال B اللي هي ان توتال اللي هي ان ديال الميلونج. ديما هادوك يعطوك بي. اي غروندور ديال واحد لونتيتي قسمتي على الغروندور توتال ياك كتلقى بي. يعني مثلا لا ماس على لا ماس توتال هي بي، ان ديالو هو على ان ديال توتال هي بي، كونتيتي دو ماتيير ديالو هو على كونتيتي ماتيير ديال الميلونج هي اوسي بي. دونك اي غروندور كيتعلق بواحد لونتيتي على نفس الغروندور ولكن بالنسبه للميلونج راه كدوي على بي ديالو، متفقين؟ بيان. وبيان سور هاد لي بي كيعطيهم ليك. دونك شنو قلنا حنا؟ تو سامبلومون قلنا غيتخصني هذا ان ا لان شكون اللي كيعطيني لينيرجي هو هذا ماشي التوتال. اذا في حاله اللي كان عندك واحد ليليمون واحد في الميلونج هو اللي كيعطيني لينيرجي، خصني ناخذ ان ديالو هو. ان ديالو هو مين جناها مشينا قلنا ان ان ديالو ياك هي بي 1 فوا ان. اذا ان ا هي بي 1 فوا ان. شنو هي ان؟ نورمالمون كنعرفوها، دوينا عليها با مال دو فوا. ان هي ان على ان ا هي لا ماس على لا ماس مولير. دونك غران ان شنو هي ام في ان ا على لا ماس مولير. ولكن هاد ان ديال من؟ هادي ان ديال الميلونج، هادي ان ديال الميلونج. اذا هي شنو هي لا ماس ديال الميلونج في ان ا على لا ماس مولير ديال الميلونج. لا ماس ديال الميلونج هو عطاني 1 غرام ديال الميلونج كامل، ولكن ماشي 1 غرام كامله غتدخل في الترانسفورماسيون نيوكليير. لهذا اشنو درنا؟ عطاني لا ماس في ان ا على لا ماس مولير. بقى لي الاشكال في هاد لا ماس مولير. هادي مالها؟ هادي لا ماس مولير ديال الميلونج، ماس مولير دو ميلونج ياك. هذاك الشيء علاش مشينا شنو قلنا؟ لا ماس مولير ديال الميلونج ملي جيناها قلنا برومييرمون لا ماس توتال شنو هي لا ماس ام 1 بلس لا ماس ديال ام 2. شنو هي لا ماس؟ لا ماس دي مانيير جينيرال هي ان فو غران ام. جينا عوضنا هادي متفقين؟ بيان. دونك حنا بغينا هادي. وشنو هي ان 1 بوتي ان 1 بيان سور هي بي فوا ان. دونك عوضناها بي 1 فوا ان، هادي عوضناها بي 2 فوا ان. مشات لي ان مع ان بقات لي لا ماس ميلونج ديال الميلونج هي بي 1 فوا ام 1 بلس بي 2 فوا ام 2. ورجعنا هنا عوضناها ان 1 هي بي 1 فوا لا ماس فوا ان 1 سور لا ماس مولير ديال الميلونج اللي هي بي 1 فوا ام 1 بلس بي 2 فوا ام 2. هادشي كامل هو اللي غنحطو انا هنا ونحسب سوا بي سوا ديتا تي سوا libéré soit bien sûr le rendement. Maintenant on passe au diagramme d'énergie ou le diagramme énergétique. بحال نشوفوا quelques notions اللي bien sûr كيلقاو فيها les étudiants البروبليم. غادي نبداو premièrement بالغاديوم. بغينا نديرو diagramme d'énergie ديال اش؟ ديال هاد ليكواسيون هادي. عارفين diagramme d'énergie ديال هاد ليكواسيون. واحد المسألة هنا نتفقوا عليها هو أنه توجور حنا خدامين في البرانسيب ديال أينشتاين. l'énergie est une masse fois C au carré. وقلنا bien sûr principe beaucoup plus compliqué ولكن حنا غناخدو منه غير l'essentiel. donc une masse C carré est une énergie. donc نمشيو دابا نديرو الدياغرام دينيرجي ديال الترانسفورماسيون هادي. donc عندي هنا لو راديوم Ra donc 226.88 غاديوم. هنا راه لا ماس ديالو حطينا لا ماس ديالو بحال تخيل بحال ان هادي اون ماس. لا ماس ديال هاد الغاديوم هنا اش كندير؟ بيان سور اون مي 88 في لا ماس دان سول بروتون بلس 138 فوا لا ماس دان سول نوترون اللي كاينين هنا بيان سور. دونك اي ici je mets les produits. donc عندي Rn plus HE هنا 42 وهنا 222 voilà 86.
ماتنون بغينا نفهمو هنا علاش هاد الكلاسمون هذا برومييرمون ديال هاد لي زيليمون. دونك شدينا لا رياكسيون هنا نو زافون مي لو راديوم ياك، يعني كنقول لا ماس، تخيل معايا انا سي ماس، لا ماس ديال هذا ياك، هنا 88 في لا ماس ديال ان سول بروتون، هنا 138 في لا ماس ديال ان سول نوترون، هنا لا ماس ديال ار ان بلس لا ماس ديال l'hélium. علاش كنقولوا لا ماس؟ رد معايا البال. شنو هي هادي؟ est une énergie. Bien sûr, c'est l'énergie en MeV. L'énergie هادي en MeV. دونك علاش كنقولوا هادي لا ماس؟ كنشد هاد لا ماس هادي فوا سي كاري. لا ماس ديال هادي فوا سي كاري. شنو هي؟ c'est une énergie ديالها. فاهمين؟ دونك l'énergie ديال هاد النوايو ياك شنو هي؟ هي لا ماس ديالها فوا سي او كاري. l'énergie ديال هاد لي زونتيتي هما هاد لا ماس هادي فوا سي كاري. l'énergie ديال هاد لي دو ياك شنو هي؟ بيان سور سي لا ماس ديالهم فوا سي او كاري. اش كاين هو في ليكزارسيس؟ اشنو كيعطيك؟ كيعطيك هنا دي شيفر، هنا كيعطيك دي شيفر، مثلا عطاني اكس يكغيك زد، غير باش نفهمو كل حاجه من جناها. دونك اي اليمون هنا تخيل معايا انه راه قال لك لا ماس ديال هذا ملي غنضربوها في السي كاري غنلقى لينيرجي ديالو هنا هي إكغيك. لا ماس ديال هاد لي دو ملي غنضربوها في السي كاري غنلقاو لينيرجي ديالو اللي هي إكس. لا ماس ديال هاد لي نيوكليون فوا السي كاري لا فالور ديالها شنو هي زد. دونك هاد لينيرجي هادي شاك إليمون، شاك إيطاج هنا فيه إليمون ياك، لا ماس ديالو في السي كاري كيعطيك لينيرجي، وهاد لينيرجي شنو ندير ليها؟ حطها ليك هنا. دونك هادي انرجي ديال من؟ ديال هاد لا ماس، هادي انرجي ديال هاد لا ماس، هادي انرجي ديال هاد لا ماس هادي. اشنا هي زد؟ بيان سور زد ايت اون انرجي. دونك زد كتساوي اون انرجي. واش قلنا الانرجي؟ هي هاد لا ماس في سي كاري، يعني هي 88 ام بي بلس 138 ام ان، هادشي كامل فاش نضرب فوا سي او كاري. هادي هي زد. إكغيك غادي نسميها مثلا او 1. إكغيك شنو هي؟ هي او 2. اشنو هي إكغيك؟ سي اون انرجي. شنو هي الانرجي؟ هي لا ماس ديال الغاديو بلا ما نكتب هاد لو سامبول كامل، دونك فوا سي او كاري. اكس شنو هي؟ دونك اكس سي اون انرجي تا هي اللي هي سي اون فالور ديال الانرجي بيان سور، هادي او 1 ولا هادي او 1 او 2 او 3 يلاه. دونك شنو هي هاد الانرجي هادي؟ قلنا هي هاد لا ماس فوا سي كاري. دونك او 3 اش كتساوي؟ هي لا ماس ديال الغادون بلس لا ماس ديال l'hélium فوا سي او كاري. ماتنون اشنو غادي ندير؟ غادي ناخد هاد لينيرجي هادي ونقسم هاد لينيرجي، يعني غندير زد موان إكغيك. زد موان إكغيك اش كتساوي؟ نورمالمون هي 88 ام بي فوالا بلس 138 ام ان فوالا. هنا نخلي السي كاري غنفاكتوريزي بها، زيد موان إكغيك. شنو هي إكغيك؟ هي موان ام ديال ار ا، ودابا نفاكتوريزي باش بالسي او كاري. بيان اشنا هو هاد غروندور هذا؟ ملي درنا حنا هذا ناقص هذا اشنو لقينا؟ رد معايا البال. هي او ال ديال الغاديوم، ها هي او ال ديال الغاديوم. دونك 88 ام بي بلس 138 ام ان موان ام ديال الغاديوم فوا سي كاري شنو هي؟ هي او ال. اذا هذا الغروندور شنو هو؟ هذا راه هو او ال ديال الغاديوم. هو شنو هو؟ اللي هو الرياكتيف ديالنا. اذا رد معايا البال. كيجي في ليكزارسيس اش كيدير لك؟ وكيعطيك هاد الفلاش بحال هكا. اذا شنو هاد الفلاش؟ هاد الباساج من هنا لهنا راه هو او ال ديال الغاديوم، يعني او ال ديما هاد الباساج، ديما هاد الباساج من هنا لهنا هو او ال ديال من؟ ديال لي رياكتيف. وبيان سور حنا بينا عليه بالديمونستراسيون، هاو حطينا هاد الانرجي الاولى، الانرجي الثانيه، الانرجي الثالثه، درنا هذا مو هذا ياك. وحنا بيان سور رد معايا البال ديما كنبدا بالاكستريميتي ديال الفلاش. دونك الا مشينا من ا فيغ بي يعني كونفيكتور من ا فيغ بي، قلت لك شنو هي ا بي؟ اش كتقول لي؟ كتقول لي هي اكس بي موان اكس ا، يعني مشيتي من ا فيغ بي. دونك اش كناخذ ديما في الفلاش؟ كناخذ الاكستريميتي ديالو، فاهمين؟ كناخذ لا تيت ديال الفلاش. دونك هو اللي كنبدا به اكس بي موان اكس ا. دونك باش غنبدا هنا اوسي
بهاد زد في كاين ليكستريميتي في الزد اش غنقول هي زد موان إيكغيك. توجور ليكستريميتي ديال الفلاش هي كنبدا بها هي زد موان إيكغيك. إذا هي اش درنا هنا؟ إذا هادشي علاش درنا الفلاش بحال هكا ديما كنبدا بليكستريميتي موان بيان سور لو ديبار ديال الفيكتور. هادشي اش قلنا زد موان إيكغيك. بيان وبيان سور هنا خدامين في اون سول ديمونسيون. دونك ماتنون ملي عرفنا ان هذا الباساج من هنا لهنا هو او ال ديال ار ا بالديمونستراسيون، جينا هنا حطينا او ال ديال ار ا. غير حقاش التلاميذ كيشوفوا هنا ديما في الفيغور كيشوفوا انه هذه هي او ال ديال ار ا وما كيعرفوش علاش درنا هنا او ال ديال ار ا. علاش؟ لانه اي اونتيتي كتبان لك انت في الدياغرام دينيرجي عرف انه بحال حاطيك لا ماس. تخيل انه حاطيك لا ماس ديال لونتيتي مضروبه في سي كاري كيحط لك لا فالور ديال لينيرجي ديالها. اي ماس فوا سي كاري كيعطيك لينيرجي ديالها. دونك هادو سون دي زينيرجي بيان سور. هنا عندك لاشيل بلينيرجي داكشي اللي قلنا بحال هكا. اذا مشينا ليكستريميتي نقصناها من لو ديبار اش كنلقاو الفيكتور. اذا هاد الفيكتور هادي اللي هي شنو هي او ال ديال ار. دونك في ليكزارسيس اللي عطاني مثلا واحد لا فالور هنا مثلا 130 مثلا هنا مثلا هاد إيكغيك عطاني 87 وقال لي كالكولي او ال ديال الغاديوم. اشنو غادي ندير ليه؟ غادي نقول ليه هي 130 موان 87 وانا دابا عارف علاش درتها. علاش؟ لان هادي موان هادي اش كتعطيني؟ لينيرجي دو ليزون. هاد ديمونستراسيون قول لي استاذ ها هي او ال ديال ار كتساوي هادي ولا مشينا حطينا هو الدياغرام ديال الانرجي قدامنا حطينا الانرجي الاولى والثانيه ودرنا هادي موان هادي اللي هي هادي موان هادي لقينا او ال ديال الغاديوم. هادي الديمونستراسيون ديالها من جات عارفين. دونك او ال شنو هي ديال الغاديوم؟ هي 138 موان 87 هي زد موان إيكغيك. شنو هي ديمونستراسيون؟ ها هي حط كل انرجي شحال كتساوي وبيان سور دير ديفيرونس غتلقى او ال ديال الغاديوم. ماتنون اش غادي نديرو؟ غادي نديرو هاد الكروندور هذا او 3 موان او 1 ونشوفو اش غيعطينا مثلا. دونك او 3 موان او 1 راه بحال قلنا بيان سور x موان z à quoi est égal. Bien sûr c'est la masse ديال الغادون plus la masse d'hélium moins c carré factorisé بها moins 88 la masse de protons moins 138 la masse d'un seul neutron. هادشي كامل غنفاكتوريزي باش بالسي او كاري. دونك جوست شنو درنا اكس موان زد. بغينا نشوفو شنو اش غنلقاو بهادشي هذا. الا درنا هذا مو هذا اش غادي نلقاو؟ رد معايا البال. وبيان سور ملي كنقول اكس موان زد يعني اش؟ يعني ان الفلاش راه داير بحال هكا. في كاين ليكستريميتي ديال الفلاش كاينه بيان سور في اكس لان هو الاول بديت به كاينه في اكس. ولاش قلنا زد موان ايكغيك؟ قلنا زد موان ايكغيك. في حطينا ليكستريميتي حطينا بيان سور فاش في زد. دابا اش قلنا اكس موان زد يعني في خصنا نحط ليكستريميتي في الاول ديما هذا هو الاول. ها دونك لاطيت ديال الفلاش في كاين في الزد. هنا في خصو يكون لاطيت ديال الفلاش خصو يكون في اكس لانه هو اللي بديت به انا دابا. هنا حطيناه فاش في اكس. دونك هذا لو باساج هذا بغينا نعرفوا واش كيمثل لينا هنا. رد معايا البال. دونك هنا غندير اون سامبل سامبليفيكاسيون. اش غادي ندير؟ لا ماس دو ار ان رد معايا البال moins 86 fois la masse d'un seul proton moins 136 la masse d'un seul neutron plus la masse d'hélium moins la masse de 2 protons moins la masse de 2 neutrons. Le tout facteur de c carré. Donc هنا c carré نشرها هنايا. رد معايا البال. غادي نفرق بين هذا ها هو وبين هذا. اما دابا هاد السي كاري مضروبه في كلشي. هاي دابا نشر السي كاري على هذا نعتبرو اونتي وحده. اش غتولي عندي؟ غتولي عندي هي لا ماس ديال ار ان موان لا ماس ديال 86 بروتون موان 136 لا ماس دان سول نوترون. ياك هادشي مالو مضروب في سي كاري.
شتي هذا كامل قوس واحد وهذا كامل قوس واحد، غندخل عليه سي كاري بلوس كوا بلوس ما يقدنيش ليسباس تمايا بلوس لا ماس ديال اليوم ها هو، وندير واحد القوس هنايا فوالا موان 2 فوا لا ماس دان سول بروتون موان 2 فوا لا ماس دان سول نوترون. هادشي كامل حتى هو مضروب في سي او كاري. بيان رد معايا البال، شنو هو داك غروندور هذا اللي هو اكس موان زد، هذا بلوس هذا مزيان. هنا الا قلت لك او ال ديال ار ان، او ال ديال ار ان اش غيبان لك؟ غيبان لك هذا الشيء هذا راه لانفيرس ديالها. اش عندك انت؟ عندك هاد لي ماس هادو موا ار ان في سي كاري، انت اش عندك هنا؟ عندك لا ماس ديال ار ان موا هاد لي دو في سي كاري، يعني لانفيرس ديالو. اذا شنو هي هادي؟ هادي يا سيدي راه هي موا او ال ديال ار ان. شنو هي؟ موا او ال ديال اليوم. لان شنو درت انا دابا هنا؟ بعد لو باساج من هنا شنو درت؟ نقصت جوج من هنا ياك، درت شحال؟ راه هادي هي هادي 88 ام بي. شحال حطيت هنا؟ 86. شحال بقاو 2 عطيتهم لها اليوم 138 ام ان. اشنو درت هنا؟ 136 ام ان عطيتهم لار ان ياك. شحال بقاو 2 عطيتهم لها اليوم. يعني ملي غتجي انت تجمع هادشي كامل راه غتلقاه هو هذا. فابقين غا شديت انا هذا واحد لا بارتي عطيتها لار ان وسديت القوس هنا ياك، ولوطخ بارتي اللي بقات عطيتها لها اليوم ياك. الا درنا ناقص 86 ام بي ناقص 2 ام بي راه غنلقاو هذه. دونك شنو درت هنا؟ خديت واحد لا بارتي عطيتها لار ان وخديت الغيست عطيتو لها اليوم. هناك اوسي لا بارتي من هنا اوسي لا بارتي من النوترون عطيتها لار ان اي لوتر بارتي عطيتها لليوم. هذا الشيء هذا راه هو هذا بيان سور. دونك شنو درنا هنا؟ قلنا بان هذا الغروندور هو لانفيرس ديال لينيرجي دو ليزون ديال الغاز، وهذا الغروندور هذا هو كيبان لك انه لانفيرس ديال لينيرجي دو ليزون ديال اليوم. دونك هذا شنو هو؟ حنا قلنا هذا شنو هو موان ار او ال ديال ار ان، وشنو هو هذا؟ هو موان او ال ديال اليوم. دونك هذا لو باساج اكس زد، هذا لو باساج من اكس زد ها هو من اكس لزد اشنو فيه؟ هذا اللي درنا هنا اونفير فيه بيان سور موان او ال ديال غادون موان او ال ديال اليوم. دونك بين على ان هذا لو باساج هو او ال ديال الغاديوم. يعني اللي يطلب منك في التمرين اعطيني او ال ديال الغاديوم، اش كتقول ليه؟ كتقول ليه هذا ناقص هذا، ها هو ديمونستراسيون زد ناقص يكغيك. بين على ان هذا لو باساج هذا اللي هو اكس موان زد هو شنو هو موان او ال ديال الغادون موان او ال ديال اليوم. اش بقى لي دابا؟ بقى لي هذا الباساج نعرفوا شنو هو. هذا شنو هو؟ اشنو غادي ندير؟ غندير اكس موان يكغيك. نو شنو هي اكس موان زد؟ اش غادي ندير؟ غناخذ لا ماس ديال الغادون ها هي، هنا ندير واحد بارونتيز كبيره ها هي لا ماس ديال الغادون فوالا. غناخذ غير واحد بارتي من هنا، غناخذ 86 ها هي موان 86 ام بي. تبع معايا مزيان. ناخذ واحد لا بارتي من هنا موان 136 ام ان ياك. فوالا انا غادي نسد هذا القوس الاول هاهو بلوس لا ماس ديال اليوم. انا غندير قوس اخر ياك موان 2 لا ماس d'un seul proton moins 2 la masse d'un seul neutron. Voilà. Le tout اللي هادشي كامل فاش مضروب فوا سي او كاري. دونك رد معايا البال شنو درت؟ تو سامبلومون من هنا شحال خديت هنا؟ شحال خديت هنا؟ حطيت 86. شحال بقى؟ جوج عطيتهم هنا هاهم. هاهم شفتيهم؟ هنا خديت شحال خديت؟ 136. شحال بقاو؟ 2 هاهم. وحطيتهم 11 حطيتهم قراب لليوم. هادو حطيتهم قراب لاش؟ الغادون. متفقين؟ تو سامبلومون اش كيبان لك هنا؟ ان هادشي اللي هنا هو هذا ما درت والو. ماتنو اش غادي ندير؟ غندير اون كومباريزون بين هاد ليكريتور هادي وهادي. او ال ديال الغادون شنو هي؟ هي 86 ام بي بلس 136 ام ان موان لا ماس دو غادون
لو تو فوا سي كاري. رد معايا البال. غنزيد واحد ليطاب، غادي نشرح هنا بالسي. اش غيولي عندي؟ غتولي عندي اكس موان زد هي شنو هي؟ هي لا ماس ديال الغادون موان 86 ام بي موان 136 ام ان، هادشي كامل فوا سي او كاري، نشرط بالسي كاري، زيد بلوس لا ماس دو لاليوم، فوالا ندير واحد القوس هنايا، موان 2 فوا لا ماس دان سول بروتون موان 2 فوا لا ماس دان سول نوترون، لو تو فوا سي كاري. يعني اش درت؟ نشرط بيان سور سي كاري لهنا، حطيتها هنا، حطيتها هنا بيان سور. اذا اش كيبان لك هنا؟ كيبان لينا استاذ ان هذه هي لانفيرس ديال او ال ديال الغادون. ها هي هنا كان بلوس وهنا موان، شنو وقع لي هنا؟ هنا ولات بيان سور بلوس وهنا ولات موان. ها هي. اذا هذه شنو هي؟ هي لانفيرس ديال او ال غادون. اذا هي شنو هي؟ هي موان او ال ديال الغادون. هاد الغروندور هذا هو لانفيرس ديال او ال ديال اليوم. كانت عندي قبيله 2 ام بي بلس 2 ام ان موان ام ديال اليوم، هنا عندي لانفيرس. اذا شنو هي هذه؟ هي موان او ال ديال اليوم. اذا هذه هي اكس موان زد. اذا شنو هو الباساج بين اكس و زد؟ هذا الباساج اونفير شنو هو؟ تو سامبلومون راه هو موان او ال ديال ار ان، فوالا موان او ال ديال اش او. سور هاد لي زانديس هنا بيان سور راكم نتوما عارفينهم. بيان، اذا غادي نعرفوا انه لا بغيت او ال ديال ار ا بلا ما يكتبوا لي هو هنا، اكتب لي هو اعداد. اش غادي ندير؟ غندير زد موان ايكغيك. متفقين؟ الا بغيت موان او ال ديال ار ان موان او ال ديال اليوم، ها هي هذا الباساج هذا باش عرفناه. هذا لا ديمونستراسيون. متفقين؟ بيان، ماتنوش بقى ليا عرفت هذا الباساج، عرفت هذا، بقى ليا هذا. اش غادي ندير؟ غندير اكس موان ايكغيك. اشنا هي ديك اكس موان ايكغيك؟ اكس ماتنون موان ايكغيك. نجي لاكس هي د لا ماس فوا سي كاري، غتقول لي هي ام ديال ار ان بلس ام ديال اش او، ياك؟ بيان سور هي هذه. انا غنخلي سي كاري موان اشنو قلنا هنا؟ اكس موان ايكغيك، ياك؟ اكس موان ايكغيك، ها هي اكس، هي هذه اكس، هي هذه في السي كاري بلاش ما تدوخ بلا ما والو. دونك ها هي اكس هي هذه. غنخلي السي كاري، خلينا هاد لي ماس هاهما، السي كاري غنفاكتوريزي بها موان اشنا هي ايكغيك؟ هي لا ماس ديال الغاديوم. هادشي كامل فاكتوريزيت باش؟ بالسي او كاري. متفقين ياك؟ بيان. دونك رد معايا البال، اشنا هو هاد الغروندور هذا؟ اشنا هو هاد الغروندور؟ لا ماس دي برودوي موان لا ماس دي رياكتيف اللي هي ار ا في سي كاري، ماشي هي دلتا او. ها هي دلتا او، هي ام ديال ار ان بلس ام ديال اليوم موان ام ديال ار ا لو تو فوا سي كاري. اذا شنو هو هذا لو باساج هذا؟ هذا استاذ هذا الباساج هذا بيان سور شنو قلنا هنا؟ اكس موان ايكغيك. اذا شنو هو الباساج اللي بين اكس و ايكغيك؟ ديما ليكستريميتي في الاول، شكون الاول؟ هنا هو اكس، كنحط التيت ديال الفلاش في اكس. متفقين؟ دونك شنو هو الباساج هذا؟ هو دلتا او. ملي درنا اكس موان ايكغيك شنو لقينا؟ لقينا ان اكس موان ايكغيك تساوي دلتا او. يعني انت في التمارين اللي قال لك اعطيني دلتا او، اش غتقول ليه؟ غتقول ليه اكس موان ايكغيك. ها هي قال لك اعطيني موان او ال ديال ار ان موان او ال ديال اليوم. شنو هي؟ هي زد، هي اكس. قال لك اعطيني موان او ال ديال ار ان موان او ال ديال اليوم. شنو هي؟ هي بيان سور اكس موان زد، هي هذا موان هذا. قال لك اعطيني الاو ال ديال الغاديوم يعني ديال الرياكتيف، اش غتقول ليه؟ غتقول ليه هو زد موان ايكغيك. وبيان سور هادشي كامل راه بالديمونستراسيون. اذا ديما هذه شنو هي؟ هي او ال، عقل عليها، هذه ديما هي او ال ديال الرياكتيف. متفقين؟ هذا الباساج هذا شنو هو؟ هو او ال ديال لي برودوي، وهذا الديكالاج بيناتهم وشنو هو؟ هو دلتا او. اذا بغيتي دلتا او اش كدير؟ كدير هذا العدد اللي كاين هنا ناقص هذا الشيفر، هذا لو شيفر هذا موان هذا لو شيفر. بغيتي او ال ديال
الرياكتيف هاد لو شيفر موان هذا. بغيتي او ال ديال لي برودوي اش كدير؟ بغيتي موان او ال ديال لي برودوي اشنو كدير؟ بيان سور هاد لو باساج هذا اكس موان زد. دونك ماتنو غادي نشوفو سكون ابل بلي ترانسفورماسيون بروفوكي. بيان سور لا بروميير ترانسفورماسيون اللي غندوي عليها هي la fission nucléaire. La fission nucléaire. Qu'est-ce la fission nucléaire? Tout simplement, un noyau lourd. On a dit noyau lourd. Par exemple, comme l'uranium. Et on bombarde l'uranium par un neutron. On bombarde l'uranium par un neutron. Qu'est-ce qu'on obtient? Bien sûr, on obtient deux noyaux. On obtient deux noyaux. Voilà. Est-ce que les noyaux sont des noyaux plus légers? Plus légers. Bien. Donc, رد معايا البال هنا. شنو الديفيرونس بين une transformation provoquée et une transformation spontanée. Les transformations spontanées, comme on l'a dit le premier cours, sans sollicitation de l'homme, du milieu extérieur. Il y a un noyau بوحدها d'une manière spontanée, mais qui a حتى واحد كدير la transformation. اللي هما alpha, bêta moins, bêta plus et gamma. Les transformations اللي سميناهم provoquées, pourquoi? علاش؟ سمينا une transformation provoquée حقاش l'homme هو اللي كيديرها، حنا كندخلو فيها. C'est une transformation provoquée. اش كنديرو؟ في لا فيسيون نوكليير عندنا واحد نويو لوغ، والنويو لوغ باش كنعرفوها بأ ديالها، عارفين؟ تكون أ ديالها كبيرة، أكبر من 150 ولا أكبر من 200 ياك؟ نويو لوغ. On bombarde le noyau lourd par un neutron. Et dès là, maintenant définir la fission nucléaire. La fission nucléaire est une transformation provoquée au cours de laquelle on bombarde un noyau lourd pour obtenir quoi? Pour obtenir deux noyaux plus légers. Alors, ماشي légers. لأن مثلا غتلقى مثلا هنا كان عنده 238 غتلقى واحدة مثلا دات 140 الأخرى دات لو غيست. يعني 140 راه ماشي ليجير بحال اليوم ولا مثلا الكربون عنده 12 ولا 13 ولا فاهمين. المهم انه نويو plus légère que l'uranium. Donc l'uranium par exemple 235 92 plus un neutron. Donc علاش nous avons bombardé l'uranium بun neutron. Donc les réactifs هما هادو qu'est-ce qu'ils donnent? X1 عندها AZ plus X2 عندها A prime Z prime plus واحد le nombre ديال les neutrons soit كيكونوا 2 ولا 3 nombre ديال les neutrons. نسميه مثلا Y. هاد Y soit كتكون 2 ou bien 3 في الغالب كتكون 3 في les exercices. Bien. Donc هذه هي la fission nucléaire. Donc رد معايا البال هذاك الشيء اللي قلناه حنا في لو دياغرام انرجيتيك نفسه هو اللي غيتعاود. لان l'uranium 235 علاش؟ لأنه هما اللي كيخدموا به في centrale nucléaire. Si on veut bien sûr établir le diagramme énergétique de la transformation, اش غادي ندير؟ de manière rapide شنو هي؟ كنديروا هنا l'énergie bien sûr. Parfois كيدير لك fois 10 à la puissance 5 كيعطي لك l'exercice MEV. Voilà. هنا هما les réactifs l'uranium plus le neutron هو. Voilà. هنا اش كيعطيني la masse ZMP plus M plus NMN وهنا les produits donc les هما X1 plus X2 plus X2 plus le nombre Y ديال les neutrons. من هنا شنو عندنا EL ديال l'uranium. من هنا لهنا شنو عندنا moins EL ديال X1 moins EL ديال X2. وهنا بيان سور عندنا بيان سور هذه هي دلتا E. هذاك الشيء كامل اللي قلناه قبيله ترانسفورماسيون ديال الغاديوم تحول للغادون نفس الشيء. عارفين دونك هذاك الشيء كيبقى يتعاود في تو لي كا اللي كاملين. انا دابا هنا هو انك تكون عارف لا ديفينيسيون ديال لا فيسيون وقلناه بيان سور. اون بلوس
تكون عارف علاش nous avons bombardé هذا اليورانيوم بنوترون ماشي ببروتون ماشي بالالكترون باغ اكزومبل. سيبوزون واحد اخر قال لنا نبومبارديو اليورانيوم ببروتون، ها هو نديرو بروتون بي 1 اش كاين في النوايو ديورانيوم؟ هذا النوايو هذه شنو فيها؟ فيها دي بروتون ودي نو ودي نوترون. ملي غيتم جاي هذا البروتون اش غيلقى في النوايو؟ كاينين دي بروتون هو هذا شتيه جاي غيقرب هنا اش غيلقى؟ غيلقى اصلا النوايو فيها دي بروتون، يعني اش غيوقع عليه؟ غيوقع عليه اون ريبولسيون، غيرجع. علاش؟ لان البروتون لا شارج ديالو بوزيتيف وهاد لي بروتون اللي داخل لا شارج ديالهم بوزيتيف، مع غيقرب النوايو غيلقى اوسي او سان دو نوايو كاينين دي بروتون اللي لا شارج ديالهم بوزيتيف ايدونتيك مع هو. اش غيدير؟ غيرجع غيدير اون ريبولسيون وما غنديروش لا فيسيون نيوكليير. اذا البروتون ما صالحش لينا، كاينه عندنا اون ريبولسيون entre le proton qui arrive et bien sûr les protons au sein du noyau. On suppose اننا بغينا نبومبارديو باش بالكترون. تقول يا استاذ الالكترون مزيان، علاش؟ غتبقى اون اتراكسيون البلوس اللي كاين لداخل ديال لي بروتون في النوايو غادي يجر الالكترون. ها هو كونسيرنون لا شارج مزيانه، ها هو الالكترون جاي غيلقى هو لا شارج ديالو نيجاتيف وبيان سور البروتون شارج ديالو بوزيتيف، اذا غادي يقرب عنده. مي البروبليم هنا شنو هو لا ماس ديال الالكترون très négligeable devant la masse ديال البروتون وديال النيوترون. كاين ديكالاج غير بالبروتون والنيوترون بين لا ماس ديال البروتون والالكترون ولا لا ماس ديال النيوترون والالكترون 10000 فوا. لا ماس ديال البروتون تقريبا كبر من 10000 مره من لا ماس ديال الالكترون، يعني لا ماس ديالو كي دايره نيجليجابل. يعني من غيتما جاي سي فغي انه عنده اون شارج نيجاتيف وغتلاقى مع البوزيتيف ديال البروتون غادي يجرها، ولكن ملي غيجرها غتضرب فيه هنا وغطيح. علاش؟ ما غتصور النوايو والو، ما غتقدرش دير لا فيسيون نيوكليير، ما غتقدرش تضرب هذا النوايو هذا ودير ليها لا فيسيون، يعني تقسمها بحيث ان يعطيني دو نوايو بلو ليجير. نعطيك مثال، بحال مثلا شي موقف انا هذا هو اليورانيوم، وغنجيب شي نمله صغيره مثلا ولا شي حاجه صغيره من النمله وغنضرب بها هذا الماركور هذا، ها هو نضرب بها انا ما شادوش كاع، ها هو الي ستابل الي ليبر. دابا ضربنا بحد النمله مثلا ولا ضربنا بواحد الكغان صغيره. ملي كنقول كغان صغيره يعني لا ماس ديالها نيجليجابل تري نيجليجابل دوفون هاد لا ماس، لانه الا قلنا لا كومباريزون غير ديال النيوترون بينه هو 10000 مره بين لا ماس ديال البروتون بينه هو كبر من لا ماس ديال البروتون كبر من لا ماس ديال الالكترون 10000 مره تقريبا. بالو كانك غدوي على نوايو كامله، نوايو كامله اللي فيها 235 نيوكليون، غيتم جاي غيضرب فيها وغيطيح هنايا، ما يقدرش يدير لها لا فيسيون. علاش؟ لا ماس ديالو نيجليجابل. اذا شنو هي احسن اونتيتي اللي يمكن نديرو بها لا فيسيون نيوكليير؟ هي لو نيوترون. شنو هي لا ديفينيسيون ديال لا فيسيون نيوكليير؟ est une transformation provoquée au cours de laquelle on bombarde un noyau lourd par un neutron pour obtenir deux noyaux plus légers. La définition de la fission nucléaire. Passons maintenant la fusion. شنو هو؟ تقريبا بحال قلتي l'inverse ديال la fission. كيكون عندي deux noyaux légers وكيعطوني voilà se fusionnent هادو كيعطوني noyau plus lourd. donc ما كنقولش lourd plus lourd. مثلا ايكواسيون اللي تحطات précédemment في examen national مثلا deutérium plus tritium qu'est-ce qu'il donne? He42 l'hélium plus un seul neutre. Bien sûr, le loi de Saude est vérifié. 2 plus 3, ça fait 5. 4 plus 1, ça fait 5. 1 plus 1, ça fait 2. Il y a 2. On a bien sûr 0. C'est une fusion nucléaire. Donc, on a le هادو noyau légère ou bien sûr le noyau plus lourd. علاش؟ عندها A كبر منهم les deux. Donc, شكون اللي كيدير la fission؟ اللي كيدير la fission nucléaire هما les noyaux lourds. شكون اللي كيدير la fusion nucléaire؟ اللي كيدير la fusion nucléaire bien sûr هما les noyaux légers. Donc, إلا جينا نكومباريو bien sûr les savants اشنو نلقاو؟ نلقاو أن l'énergie résultante من la fission nucléaire أقل من la fusion nucléaire. يعني هاد la fusion هادي كيعطيني énergie nucléaire كبر من l'énergie nucléaire اللي كيعطيها هي la fission comme réaction nucléaire. متفقين؟ ولكن البروبليم هو أن هاد لا فيزيون باش تبقى لي لا فيزيون خاصني اون تمبيراتور
très élevée. باش هاد الجوج يتفيزيوناو يعني يتندمجوا يعني يتجمعوا باش يعطوني هاد النويو هادي خاصني اون تمبيراتور تري زيلفي. هادي هي لانكونفينيون ديالو. اما لينيرجي اللي غتعطيها ليا تيوريكمون هاد الرياكسيون هادي سي اون انرجي تري امبورطونت بارابور ا l'énergie résultante de la fission nucléaire. Mais sur la réalité, يعني واش واقعيا واش نقدروا نديروا هذه؟ نو خصني اون تمبيراتور تري élevée وبيان سور هاد لي ترانسفورماسيون كيكونوا في لو كور ديال السوليل. علاش؟ بويسكو لا تمبيراتور تما في لو كور ديال السوليل بيان سور très élevé bien sûr. Une estimation de la température اللي خاصني هنا proche le 10 à la puissance 8 degrés Celsius اللي هي température impossible نوصلوا لها en réalité. هذاك الشيء اللي غتلقى في les exercices اللي فيهم la fusion كيدوي لك toujours على le soleil. Bien. Donc, la fusion nucléaire est une transformation provoquée au cours de laquelle deux noyaux légers donnent un noyau plus lourd. Donc, la température ديالو parfois في les examens nationaux كيقول لك comparé à la fission et la fusion شنو نقول لك l'énergie ديال la fusion كبر من l'énergie ديال la fission يعني l'énergie résultante على la fusion nucléaire كبر من هاد l'énergie هادي. Aussi, transformation moins polluante que la fission. La fission nucléaire, c'est une transformation bien sûr polluante. Donc, quelques points pour la comparaison entre les deux transformations. Bien sûr, le diagramme d'énergie, les réactifs, donc l'énergie, les réactifs, H1, H2, plus H1, 3, ديما لي رياكتيف هنا بيان سور وريناه بيان سور بالديمونستراسيون. هنا عندي شحال من بروتون عندي 2 فوا لا ماس دان سول بروتون. شحال من نوترون هنا 2 هنا 1 يعني بلس 3 فوا لا ماس دان سول نوترون. هنا عندي بيان سور لي برودوي HE فوالا زيد بلس 1 نوترون HE4 2 بيان سور. دونك هاد لو باساج شنو هو في لينيرجي دو ليزون ديال هذا حقاش نورمالمون النوترون ما عندوش انرجي دو ليزون. دونك شنو قلنا هنا قبل؟ قلنا بان لينيرجي دو ليزون كتخص النوايو سي لينيرجي كيل فو فورنير ان نوايو. دونك اش غيكون عندي هنا سي لينيرجي موان او ال ديال ليليوم. ماشي بيان سور شرحنا قبيله التعامل مع لا فيسيون اي التعامل مع لا فيسيون اي لا فيزيون نوكليير بحال الرياكسيون اللي وريتك قبيله بالديمونستراسيون. قلنا الا قلنا مثلا هنا عندي اكس ايكغيك زد هاد زد موان إيكغيك شنو هي؟ راه هي او ال ديال اش. هنا عندي دو نوايو اتونسيون اش 1 2 بلس او ال ديال اش 1 3 ياك. هنا شنو هاد لو باساج موان او ال ديال اش او. هاد لو باساج شنو هو؟ هذا هو دلتا او اكسيتيرا. هذا الشيء اللي قلت لك قبيله كيبقى غيتعاود. هذا الشيء اللي قلنا قبيله هذاك الدياغرام نسقطوه على اي ترانسفورماسيون سواء كانت سبونتاني وحنا خدينا الفا ولا بروفوكي بحال الفيسيون ولا الفيزيون. ويقدر في ليكزارسيس يعطيك شي ترانسفورماسيون ما هي سبونتاني ما هي بروفوكي. دونك شنو كتعرف انت رياكتيف هنا لا ماس دي نوكليون اللي هي بيان سور هنا عندي 2 بروتون 2 فوا ام بي. عندي هنا 2 نوترون بلس 1 سول نوترون هي 3 نوترون ها هي. وهنا بيان سور لو باساج كندير لا ماس ديال ليليوم بيان سور هنا الالكترون بويسكو هنا عندي اليوم ما عنديش دو نوايو. شحال غنلقى اش كيبان لنا هنا؟ بيان سور كيبان لنا ان لانفيرس. قبيله باش كنا طلعنا في الرياكسيون ديال قبيله طلعنا بانرجي دو ليزون ديال وحده. علاش؟ كان عندي نوايو وحده اللي هي ار ا ماتوش عندي دو نوايو. هبطنا قبيله بدو زينيرجي كان في لي برودوي كاينين دو نوايو. هنا نو عندي ان سول نوايو. وحنا كنعرفوا ان الانرجي دو ليزون مالا ديبون دو نوايو ماشي ديال النيوكليير. النيوترون ما عندوش انرجي de liaison. Donc maintenant, on va voir la partie de le cours, le diagramme d'instant. Tout simplement, qu'est-ce qu'il représente? On a un l'exercice A. Bien sûr, on a l'inverse de l'énergie de liaison par nucléon, moins EL sur A. Donc, fait 3 zones. On a par exemple, on dit 20, par exemple. On a 150. Voilà. Donc, fait 3 zones. Donc, fait 3 zones, je nous fais. هنا كاينين لي نوايو ليجير. هنا لي نوايو لوغ. هنا بيان سور زون دو ستابيليتي. هاد لي نوايو ليجير اش كيديروا؟ كنا قلنا في الباراغراف اللي فاتت ان لي نوايو ليجير كيديروا لا فيزيون نوكليير. دو 0
à 20, qu'est-ce qu'on a là? On a des noyaux légers. Ces noyaux légers sont susceptibles d'effectuer la fusion nucléaire. Donc supérieur à 150, qu'est-ce qu'on a? Les noyaux lourds. Les noyaux lourds sont susceptibles d'effectuer bien sûr la transformation de type fission nucléaire. إذا هنا عندنا la fusion nucléaire. علاش؟ لأن هنا هذه A تحت من 20 des noyaux qui دايرين inférieur à 20 bien sûr inférieur à 20 bien sûr les noyaux légers. اش كيديروا لي نويو ليجير؟ اش قلنا قبيله كيديروا لي نويو ليجير؟ قلنا استاذ لي نويو ليجير كيديروا لا فيزيون نوكليير. شكون اللي كيدير لا فيسيون نوكليير؟ قلنا خدينا مثال ديال اليورانيوم. اليورانيوم اي ان نويو لور اللي كيدير لا فيسيون نوكليير. اللي كيدير لا فيسيون نوكليير هما لي نويو لور. باغ كونطخ مالهم هادو سون دي نويو بيان سور ستابل. هنا زون دو ستابيليتي. دونك عقل على ان هنا لي نويو ليجير واللي كيديروا لا فيزيون نوكليير، هنا لي نويو لور واللي كيديروا لا فيسيون نوكليير، وهنا زون دو ستابيليتي. وبيان سور قد ما هبطتي هنايا لتحت راه غتلقى بيان سور لي نويو البلو ستابل. هنايا هادو هما البلو ستابل. وبيان سور هادشي راه الي لوجيك. علاش؟ مثلا نهبط هادي شويه هنايا، فوالا ها هي فيزيون نوكليير. فوالا مثلا انا هنا بغيت من هاد الدياغرام نلقى او ال على ا. ندير واحد ليليمون. اش كندير؟ واحد ليليمون هنا اللي قلنا لي بلو ستابل. اش غندير؟ غندير لا بروجيكسيون. بيان سور هنا هذا زيرو، دونك هاد لي فالور كيدايرين نيجاتيف. مثلا لقيت موان 17، واحد الاليمون اخر هنا لقيت موان 15 مثلا، ياك؟ هذا اليمون اكس 1 ياك، وهذا اليمون اكس 2. اش غتقول لي يا استاذ؟ غتقول لي شنو هي موان او ال على ا؟ هي لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون، لانفيرس ديالها. غتقول لي موان او ال على ا ديال اكس 1 اش كتساوي؟ كتساوي موان 17. بلا ما نبقى نقول لك ان هذه بالمير باغ نوكليون. هذه او ال على ا راه بالمير باغ نوكليون. هادشي معروف، لي زونيتي معروفين، دوينا على هادشي ديرييرمون. بيان، اذا اشنو بغينا حنا؟ بغينا او ال على ا ديال اكس. مشات لي هاد الموا مع هاد الموا، شنو ولا عندي؟ او ال على ا ديال اكس 1 اش كتساوي؟ 17 اش ميف باغ نوكليون. هادشي راك كيعطيه ليك وانت راك بيان سور عارف. نمشيو لاكس 2 درنا لا بروجيكسيون. ديما اي اليمون كاين هنا، اي اليمون في الدياغرام اش غدير؟ دير لا بروجيكسيون. انت دير غير لا بروجيكسيون. دونك غتقول لي موان او ال، هادي راه موان او ال، هادي موان او ال على ا. اذا موان او ال على ا ديال اكس 2 موان او ال على ا ديال اكس 2 اش كتساوي؟ كتساوي موان 15. اذا او ال على ا، اذا او ال على ا ديال اكس 2 اش غتساوي؟ غتساوي 15 ميف باغ نوكليون. اش كيبان لينا؟ كيبان لينا ان هذا اللي تحت مالو او ال على ا ديالو هي كبيره. وحنا اش قلنا؟ قد ما كانت او ال على ا تري سوبيريور قد ما كتكون نويو ستابل. يعني قد ما هبطتي لتحت هنا اش غتلقى نويو ستابل. سيبوزو مثلا ما بغاش هو او ال على ا. حنا دابا عرفنا او ال على ا وقلنا قد ما هبطتي لتحت او ال على ا غتكون بيان سور ديال لي نويو البلو ستابل. وها هي الديمونستراسيون قدامك. ماتنو اش غادي نقول لك؟ غادي نقول لك عطيني او ال ديال اكس 1. افترض نعطيك الدياغرام داستون وقال لك عطيني او ال ديال اكس 1. اش غتقول لي؟ انت قلت لي يا استاذ ان او ال ديال اكس 1 اش كتساوي؟ انت قلت لي يا استاذ؟ قلت لي او ال على ا ديال اكس 1 كتساوي 17. اذا شنو او ال ديال اكس 1؟ غتقول لي او ال ديال اكس 1 نطلع هذا هنا هي 17 فوا ا تو سامبلومون. طلعت غير هذه هنا. انا شنو جبت من الدياغرام؟ جبت او ال على ا هي 17 ميف باغ نوكليون، ياك؟ انا بغيت غير او ال من الدياغرام، جبت لي من الدياغرام غير او ال، وهو كيعطيك او ال على ا. غتطلع لي هذه هنا هي شنو هي؟ او ال ديال اكس 1 هي 17 فوا ا. مي غنجيب ا ديال اكس 1 غنمشي لاكس 1 وغندير لا بروجيكسيون على ا. غندير لا بروجيكسيون على ا. هذه شنو هي؟ هذه هي ا ديال اكس 1. نلقاها من هنا، نلقى لا فالور ديالها، نعوضها هنا لقيت اكس 1. اذا من هذا الدياغرام اش نلقى؟ غادي نلقى او ال على ا، ياك؟ وغادي نلقى او ال وغنعرف واش هاد النويو ستابل ولا انستابل. دونك ماتنون وصلنا لا فان ديال الشابيتر ديال النوكليير دو مانيير جينيرال. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لي زانفورماسيون كاملين اللي عطيناهم سوا في الكور الاول سوا في الكور الثاني ديال النوكليير.
دونك غادي نشوفوا كيلكو اكزومبل بقات معكم جوسكا لا فان ديال لاني سكولير. دونك اللي بغيتكم هو انكم تبارطاجيو لي فيديو لو ماكسيموم بوسيبل مع لي زامي ديالكم. لو كونت انستغرام تا هو بارطاجيو مع لي زامي ديالكم. بغينا شويه ديال لامبيسيون ديال التحفيز. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.